فاش السؤال راك واش نكون راك دونك aujourd'hui on va parler ديال على لي برودوي شيميك ياك. خصنا نعرفوا ان اي برودوي شيميك خصو يجينا خصنا نطلبوا واحد الوثيقه. بحال دابا انا شريت هنا واحد القرعه ديال لاسيتيلين. قلنا لاسيتيلين هو اللي تيخدموا به السوادريه وتيخدموا به صحاب ليطونشيتي في البيتيم ايتترا. اكزومبل انا شريت هاد لاسيتيلين من عند لا سوسيتي اير ليكيد، معروفه هاد اير ليكيد ديال كتبيع لاسيتيلين ايتترا. اذا ضروري قبل ما يدخل عندي البرودوي شيميك خاصني تعطيني لي دي اس. لي دي اس كتعني لي فيش دو دوني دو سيكوريتي. ضروري ما يعطوني هاد لا فيش دو دوني دو سيكوريتي، سينو ما يمكنش ليا نخدم. هاد الفيش دو دوني دو سيكوريتي فيها 16 فقره. المهم سيكسيون 1 مشينا للباج الاخرى غنلقاو سيكسيون 16. في العالم كامل متفقين ان الاف دي اس تكون فيها 16 فقره. كل فقره تهضر على موضوع. غنبداو اول حاجه هنا كيعطوك لو دونجي ديالها، الخطوره اللي ممكن يسبب لينا هاد لو برودوي. اول حاجه سي ان غاز انفلامابل، واحد الغاز قابل للاشتعال. هاد اللعيبات شنو كنسموهم؟ بيكتوغرام. فوالا سو سون دي بيكتوغرام. فوالا هنا قالت لك اوسي سي ان غاز انفلامابل سو بريسيون. هذه بحال القنبله هنا كتعني انه سو بريسيون فوالا. لا درت لي بريسيون انفجر. فوالا دونك نبداو. السيكسيون الاولى تيكون فيها ايدونتيفيكاسيون دو برودوي. كتعرفوا ديال السميه ديالو، النيميرو دي في دي اس، فيش دو دوني سيكوريتي النيميرو ديالها، لونغيسترمون، لا فورميل شيميك ايتترا، المعلومات ديالو. الثانيه كيعطوك ليتيليزاسيون ديالو. سيكسيون جوج ايدونتيفيكاسيون دي دونجي. لي دونجي اللي ممكن يسبب. سي ان غاز شيميكمون انستابل سيتادير ماشي ستابل، ممكن ينفجر ولا مره لحاله. سي ان غاز انفلامابل قابل للاشتعال. و سي ان غاز سو بريسيون، يعني يا اما ينفجر يؤدي لنا ليكسبلوزيون يا اما يؤدي لنا لانسوندي. الفرق بين انسوندي و اكسبلوزيون معروف ياك؟ شنو الفرق بين انسوندي و اكسبلوزيون؟ انسوندي الحريق، اكسبلوزيون انفجار. دونك ليكسبلوزيون واحد لانسوندي اون كلان دو اون دوطخ تاو، لان ليكسبلوزيون انسوندي ولكن دغيا كيتم. سي ان انسوندي ولكن سي ان انسوندي اون كلان دو. دونك فوالا ايسي سو سون لي بيكتوغرام دو دونجي. دونك انا اون طونكو اش اس ال شنو خصني ندير؟ خصني ملي يجي لي البرودوي شيميك نقرا في اف دي اس ونخرج منها الخطوره ديال هذا البرودوي، باش هاد لي بيكتوغرام نعلقهم على داك البرودوي. لان الخدامه ما غيقراوش هاد لي دي اس، لي شيف لي كونديكتور ايتترا ما يقراوش هاد لي دي اس. اذا انا خصني نقرا هاد لي دي اس ونخرج عليهم على شكل ريزومي، باغ اكزومبل لافيشاج ايتترا. فوالا هاد البيكتوغرام وتحطها في اي بلاصه اللي في المغرب اللي غتكون ديك. فوالا اكزاكتومون. هنا كيهضروا لك على لا كومبوزيسيون، المكونات ديال هاد الماده. هنا ديسكريبسيون دي بروميير سوكور، في حاله الى هاد البرودوي تخليك العينيك ولا ايتترا شنو غادي دير في الاسعافات الاوليه. مثلا هنا انالاسيون. شنو هي انالاسيون؟ تشرب ليه تخليك مع تدخل الجسم ديالك. هادو مهمين كيتسموا لي فوا دو بينيتراسيون. يعني واحد البرودوي شيميك الا دخل لك من فمك ماشي هي لقات لك الجلد ديالك، ماشي نفس التاثير. بيان سيغ الفم ديالك هنا راه مشكله كبيره. هنا كونتاكت افيك لا بو. شنو هي كونتاكت افيك لا بو؟ مع الجلد، خاص لك الجلد ديالك. فوالا كونتاكت افيك لي زيو، تواصل مع العين، مع العينين. فوالا لا جيستيون. لا جيستيون يعني جاي بحال هضمتي لا كاين فرق. لانالاسيون هو داز، لا جيستيون هي بحال تغزو، ما يمكنش هذا تاكلو، ما يمكنش لانه سي تاع ليكيد في لوكا ديالنا. لي بروميير سوكور. سيكسيون 5 لوت كونتر لانسوندي. لو وقع لنا لانسوندي بهذا البرودوي شنو نستعملو؟ مثلا شفنا في الموال الاول لي زاجون اكستانكتور، شفنا البودر، شفنا لا موس، شفنا الوايت شيميك ايتترا. قال لك اسيدي الا شعلت لك العافيه بهذا البرودوي اللي كنقراو عليه دابا غادي تستعمل يا اما لو بيلفيريزون، ياك عرفتي لو ليش بيلفيريزون معروف هذاك سي ان اجون اكستانكتور، او نستعملو البودر. البودر معروف، البودر كتطفي ا وكتطفي بي وكتطفي سي. هذا سي ان برودوي دو تيب هذا الاولانيه ديال هذا. لا هذا ماشي هذا ماشي راه لاسيتيلين سي تاع ليكيد.
بحال البوطه. البوطه شنو هي؟ غاز. فوالا غاز. دونك سي ان تيب سي. فوالا كلاس سي. فوالا قال لك هنا اجون اكستانكتور اللي ممكن ما تستعملش. واش الغاز تطفي قال لك بالماء؟ لا. دوك هاد المعلومات كاملين خصني نخرجهم ونشرحهم للخدام على هاد البرودوي. الماء ما نستعملوش وما نستعملش ليكستانكتور ديال ثاني اكسيد الكربون. ياك عرفتي حتى هو كاين. فوالا ما نستعملش هذاك ديال ثاني اكسيد الكربون. كلاس دي فهمت. لا ماشي كلاس، هذا راه سي ان اكستانكتور ولكن ما عرفتش ولكن الى كلاس كاين في الكلاس دي غالبا كلاس دي. فوالا قول لي زعما راه في الكلاس دي. سيكسيون 6 mesures à prendre en cas de dispersion accidentelle. شي كا انه مثلا وقع لك شي فويت ديالو شنو خصك دير؟ يعني كاع هاد المعلومات خاصني نقرا هاد البي اس مزيان ونخرج منها جميع المعطيات وجميع التعاليم اللي خصني نعطي للخدام من خلال مثلا نحاول مثلا ندير لهم انفورماسيون، لان كما قلنا شاك سيمين كتكون واحد لا فورماسيون كتجمع الخدامه ولا ريسبونسابل سيتيرا سكون ابيل التول بوكس ميتينغ. فوالا التول بوكس سيفتي ميتينغ. هنا المانيبيلاسيون ستوكاج كيفاش ستوكي. فوالا سي كوا ان زون اتكس حتى العلاقه ديال الشونتي هادي اتكس شنو كتعني؟ سي كوا ان زون اتكس هاي نشيرو عليها بالصفر. اتكس كتعني اتموسفير اكسبلوزيف. قال عليها اتموسفير اكسبلوزيف. كتبوها هنا اتموسفير اتموسفير اكسبلوزيف سيتادير واحد الهواء قابل انفجار. فوالا دونك هاد اتكس اتموسفير كتكون بالصفر مثلث ديال الخطر. سيتان اش كنسموهم دي بانو دافيرتيسمون ديال التحذير. فوالا اذا هاد لي زون اتكس اي وسط قابل للانفجار خصني نعلق ان بانو اللي يكون مكتوب فيه اتكس يكون مثلث ولا مكتوب فيه على الاقل او اكس. وخص نشرح للخدامه ان اتكس كتعني اتموسفير اكسبلوزيف. بحال مثلا هاد لاسيتيلين راه ممكن غيحول لنا الميليو لانزون اتكس لانه غينفجر. راه كتكون فيه واحد القريعه ديال لا بريسيون وهذيك الصغيره فوالا كتكون فوق الفوق. الا فاتت لا بريسيون ديالو بزاف راه كتريقلها، الا فاتت بزاف راه ينفجر. بحال اختي اليامات كينخرج في لي زيكستانتور تنقلب بحال هكا نلقى واحد القرعه ديال لي زيكستانتور هي فايته الحد ديالها يعني فوالا اللي درنا في البروميي موا فايته لا بارتي فير ديك لا بارتي فايتها يعني ممكن لا بريسيون نفجر. فوالا ولكن ملي غنهضروا على الانفجار ديال واحد الاكستانكتور ديال 6 كيلو ماشي هو انفجار ديال القرعه ديال لاسيتيلين. كاين فرق. القرعه ديال لاسيتيلين راه دير لك كارثه ياك. فوالا دونك كنقراو 16 غير كتكونوا متعارفين على العلماء على الشيء الانترناسيونال خصنا نقراهم كاملين فيهم الاخطار على الانسان على البيئه ايتترا ونحاول نخرج واحد الريجيم ياك. فوالا هادو هما لي بيكتوغرام ديال لي برودوي شيميك. 9 ديال لي بيكتوغرام اللي كاينين اللي هما كل واحد عندك هو هذا كيعني ماتيير اكسبلوزيف جيكسبلوز تنفجر. هذا جو بو اكسبلوزي يعني انا ممكن نفجر او كونتاكت دين فلام دين ايتانسيل دين الكتريسيتي ايتترا ولا غير لا شالور يقدر ينفجر او لا ان شوك مثلا قرعه لاسيتيلين مثلا ضربتها شي طوموبيل شنو قالها تنفجر. فوالا جو فلامب هذا اشتعال. فوالا ماتيير سوليد انفلامابل قابل للاشتعال. هذا كومبيغون هذا سي ان غاز كومبيغون مثلا القراعي ديال الاكسجين كيكون شي قراعي ديال الاكسجين هذوك سي مات لان قلنا في مثلث النار شنو قلنا كومبستيبل هو الماده القابله للاشتعال. كاين كومبيغون هو الهواء الذي يقوم بتحفيز عمليه الاشتعال
وكاين الشراره اولا اللي كنسموها ليتانسيل اولا لينيرجي داكتيفاسيون. فوالا هنا جو سوي سو بريسيون، انا تحت الضغط، يعني في اي لحظه ممكن نفجر. هنا جو رونج، شنو هي جو رونج؟ جو رونج جات من لي رونج. شنو هما لي رونج؟ هما القوارض. عرفتي هادوك القوارض بحال الفار اش كيديروا؟ تيشدوا الخشب تيتقبوا. دونك هاد البرودوي خطير، اذا هاد البرودوي يقدر يدخل لك يتقب لك اليدين ديالو. بحالاش؟ بحال باغ اكزومبل المقاطع. المقاطع ما خصنيش نخدم معاه بحال ما، لانه الغونج ممكن يسبب ليا يتقب لي يدي الله يستر. اذا هذاك كيتسماو دي ماتيير كوروزيف. اذا الا كانت عندي اون ماتيير كوروزيف خصني نعلق بحال هذا. هنا توكسيك كيقتل، جوتي هذا تيقتل. فوالا هنا هذا تيأثر بقوة على الصحة، وغالبا هاد المواد تيكونوا مواد مسرطنة، سكون نابيل لي SMR. شنو كتعني ال SMR؟ cancérogène au risque pour la reproduction. D'accord? S كتعني cancérogène, métagène, toxique pour la reproduction. c'est-à-dire هاد المواد ديما ملي تشوف ال SMR S كتعني cancérogène أي أنها مواد مسرطنة. M كتعني ميتاجين يعني أنها ممكن تغير لك دير لك واحد الطفرة في الجسم ديالك، تغير لك واحد المنظومة في الجسم ديالك. مثلا الكبدة كانت كدير واحد الدور تحول تولي دير دور آخر. توكسيك بوغ لا ريبرودكسيون سيتادير تتأثر على الجهاز التناسلي سواء عند الرجل سواء عند المرأة. ياك مفهومة ديال دونك هذا راه خطير بزاف. هذا الاس ام ار مواد خطيره بزاف. تشد مثلا هذا الاس ام ار تكتب عندك كتاب انها كتعني كونسيروجين ميتاجين توكسيك بور لا برودكسيون اجندا. فوالا سيرتو الا خدمتي في ان سوسيتي مثلا اللي كتهتم بهاد لي برودوي شيميك. هنا ملي كتشوف هاد علامه التعجب سيتادير اخطار اخرى بحال هاد الاخطار بحال سونسي بحال كوتاني. شنو هي كوتاني؟ الجلد، كتاثر على الجلد. لانالاسيون تقدر تاثر عليك با استنشاق اولا سميتو اولا دوز لك مع الجهاز انايا الجهاز ديالك. كوروسيون، شنو هي كوروسيون؟ سيتادير الغونج تقدر تقرب لك اليدين ديالك. ايريتاسيون، شنو هي ايريتاسيون؟ الإيريت الحكه تقدر دير لك حكه بحال السيما. السيما تنزيدو على دوك لي زادجيفون. دوك لي زادجيفون شنو تيديروا البنات؟ تيديروا الحكه. تيديروا الحكه. الا شفتي شي خدام هنا تلقى لي دوز البني وكذا كتلقى ايدي من هنا دايرين فيهم ديك البيوضيه في شي بلايص. فوالا هنا الاخر جو بولي ولويت تلويت. هذا دونجورو بور لو ميليو اكواتيك لونفيرونمون. شنو لو ميليو اكواتيك؟ الوسط المائي والبيئه. اذا الا شفت هذه كنعني انه دونجورو بور لونفيرونمون. فين كتشوف هذه بزاف؟ شوف حنا المياه حدا لا ماشي بالضروره حدا المياه، ماشي بالضروره يحط لك هذه حدا الماء. كنشوفوها بزاف في الكاميوات الرميك اللي تيترونسبورتيو الغاز etc. كتكون ضروري معلقه فيهم هذه. ما راه ماشي بالضروره نحط، ماشي هادو كنحطهم حدا الواد، لا هادو الخوت هادو كيكونوا فوق لي برودوي شيميك. مثلا هاد قرعه الحليب اللي عندي واش نحط فوقها واحد بيكتوغرام الا كانت خطيره. اذا هذا داك لاسيتيلين، واش لاسيتيلين تخوي على الماء اثر عليه ولا لا؟ دوك انا خصني تكون مكتوبه فوق لاسيتيلين باش ما يجيش مثلا واحد الخدام ديك القرعه ديال لاسيتيلين كيف قلتي لي قبيله ولا واحد القرعه ديال الزيت ويمشي يرميها في سميتو ويمشي يرميها. شنو وقع عندي في هاد الخدام؟ فوالا دونك بحال دونك شنو هي اول ايطاب باش نريزيميو؟ خاصني نقرا الاف دي اس اللي هي لا فيش دو دوني سيكوريتي فيها 16 غيبغي. خاصني نقراهم ونهضمهم مزيان. من بعد شنو كندير؟ نريزيمي داكشي. فوالا تنريزيمي داكشي بور لافيشاج. Pour l'affichage, il se forme des pictogrammes ou il se forme des panneaux. Des panneaux اللي هضرنا عليهم في البروميير موا ياك. فوالا دابا نفترضوا اننا يجوني بزاف ديال لي برودوي شيميك سيغمون في لونتربريز ديالي، بغيت نستوكيهم في واحد لاصال. واش ممكن مثلا نجمع هذا مع هذا؟ ما يمكنش الا في حالات شنو خصني نشوف؟ لا ماتريس d'incompatibilité. كتسمى لا ماتريس d'incompatibilité entre les produits chimiques. فوالا كي دايره هاد لا ماتريس. اذا هنا حطينا لي 9 بيكتوغرام، حطيناهم هنا وحطيناهم هنا وشفنا مثلا
الا عندنا دو برودوي اكسبلوزيف واخا بحال هما ما يمكنش نستوكيهم. عندي دائره بالصفر. شنو كتعني الدائره بالصفر؟ رجع pouvant être stockés ensemble sous certaines conditions. ممكن نستوكيهم في نفس المكان ولكن خاصني ناخذ بعض الشروط او الاحتياطات. فوالا نشوفوا اكزومبل هنا. ماتيير اكسبلوزيف هنا مع ماتيير انفلامابل ممكن نستوكيهم. انتيردي. هاهي ne pouvons pas être stockés ensemble. نشوفوا اكزومبل هنا. dangereux pour l'environnement مثلا مع توكسيك. واش ممكن نستوكيهم؟ هاهي توكسيك. هذيك قلنا توكسيك نعاودو اوتوماتيكمون نشوفو التقاطع مع دونجورو بور لونفيرونمون. ممكن نستوكيهم ولا لا؟ ممكن. فوالا واخا ماشي بحال هنا ممكن نستوكيهم. pouvant être stockés ensemble. اذا هاد لا ماتريس d'incompatibilité entre les produits chimiques ضروري خصنا نحتفظ بها باش نولي نخدم بها، ضروري ومؤكد. هنا واحد السؤال ممكن نطرحوه. بارفوا تيكون عندنا ان برودوي شيميك ما فيش غير لوغو واحد، ما فيش غير بيكتوغرام واحد. شكون اللي نسبق؟ شكون اللي نعتبر اخطر؟ هنا سهلوا علينا الناس اللي حطوا هذا السيستيم. قال لك دائما كتمشي في لوردر سويفو. هاهي اكسبلوزيف هو الاول كيسبق، كيتبعو كومبيرون. كومبيرون هو اللي تحتو واحد الاو فوق العافيه كدلاله على الاكسجين، داك الاو ديال الاكسجين. كيتبعو انفلامابل، كيتبعو كوروسيف، كيتبعو توكسيك، كيتبعو نوسيف. نوسيف يعني مضر بالصحه هو اللي هضرنا عليهم. ايريتون كيتبعو ايريتون هو الاخر، لان ايريتون ما يقتلكش، ما يديرش فيك حاجه خاطئه، ماشي واحد الكارثه. ايريتون كيدير الحكه. فوالا الحكه ممكن تعالج. دونك هادشي قال لك رغم ذلك هنا غير عاود اكد عليك. قال لك ضروري، قال لك بعض المرات واخا هاد لافيش كتقول لك ستوكي مثلا هذا مع هذا، من الاحسن انك تفرق. لا، قال لك ضروري خاصك تمشي تقرا لي في دي اس. بعض المرات يكونوا بعض الاستثناءات، بعض المرات يكونوا واخا عندك هاد لا ماتريس، بعض المرات يكونوا بعض الاستثناءات. يعني حتى نشوف لا في دي اس ولا لا فيش دو دوني سيكوريتي ما هضراتش ليا على هادشي. عاد عندي الحق انني نجي ونستعمل هاد لا ماتريس. دونك ضروري اول حاجه تنكونسيتيها كيف يجيني ان برودوي شيميك شنو كنطلب من الفورنيكتور؟ اول حاجه اف دي اس. فوالا عطيني لا فيش دو دوني سيكوريتي الاف دي اس ديالك. فوالا داكور. دونك هادشي اللي كاين في لي برودوي شيميك. نحاولوا نديروا لهم فيديو اخر باش تشرحوا فيه اكثر.